السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام سعد بابر ہے، میں شہر گجرانوالہ سے ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير۔ إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود، وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد، ذو العرش المجيد، فعال لما يريد، وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد، فعال لما يريد۔ هل أتاك حديث الجنود؟ هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود، بل الذين كفروا في تكذيب، والله من ورائهم محيط، والله من ورائهم محيط، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ۔ صدق الله